السلام عليكم، أزول فلاون. وين رانا حنايا يا جماعه؟ وين؟ رانا في مطار احمد بن بلو. وهران. وهران. وهران، 31 اليوم، 31. Bon جماعه، على بالكم داروا لي escorte من الدوار حتى المطار، بصح اليوم ما حبسونيش في المطار، في l'autoroute. Heureusement. Bon، ان شاء الله رانا رايحين اوروبا، نوجدوا plan. ان شاء الله. C ان شاء الله. On va réussir ensemble, إن شاء الله. On va réussir. On va ان شاء réussir. الله، ان شاء الله. Je vous souhaite bon courage, إن شاء الله. ميرسي، الله يحفظكم الخاوة. Ça fait plaisir مع الجزائريين في المطار. Voilà, très très bien، الله يحفظك خويا. Voilà، درنا plan A، درت لكم plan B في l'Algérie، ودرك ندير لكم في اوروبا plan C ان شاء الله. نكتبها ربي. Voilà، الله يحفظكم ان شاء الله. اهلا، كي دايره؟ Ça va بخير؟ هاي ماشي يبكي، c'est bon، ما بغاش يروح ولدك يا. ما بغاش والله، يلا. شفتوا مسكين، والله ça m'a touché، ça m'a touché. Allons-y. Voilà، رانا مع الجزائريين، voilà، مع الشبيبه، الشبيبه اللي دير فينا الثقه، الله يحفظها ان شاء الله. Pas négliger les vieux. Jamais, bien sûr. ها شفتوا ولا لا؟ ها les anciens، les anciens فاني، هاكم تشوفوا ولا لا؟ الله يبارك. صحيح صحيح. يعطيك الصحه. Voilà. هيا شوف. Bien sûr, avec plaisir، مرحبا. Oui, mademoiselle، تفضلي تفضلي. Allez, let's go. صحيت، الله يحفظك. Merci à vous. Bonjour monsieur. بخير. راكم تشوفوا الشبيبه الجزائريه، اللي شبيبه و les anciens كيف كيف. الله يرضي عليك. ها شوف شوف شوفوا les anciens، شوفوا ما شاء الله. الله يحفظك خويا، يعطيك الصحة. Pas vous décourager. Ah jamais، اي message، message aux anciens، هيا بسم الله الله. يرضي عليك. امين ان شاء الله، الله يحفظك. الله يسلمك. امين ان شاء الله. يا ربي آمين. امين ان شاء الله. Je vais faire un selfie. Bien sûr, avec plaisir، هيا بسم الله. J'espère que vous allez l'emporter, hein. ان شاء الله. Je vous le souhaite. ميرسي، الله يحفظك، merci beaucoup. Franchement, ils m'ont rendu jalouse. C'est pas vrai، على jalouse؟ لا، normal، عادي، يلا كاع ولاد النتيجه. يعطيك الصحه، merci beaucoup. معليش، ça vous embête pas؟ Non, pas du tout. Eh ben très bien. Voilà، راكم تشوفوا algérien، algérien كاع، هيا بسم الله. Vous êtes adorable. يعطيك الصحه. Vous avez toutes les qualités. Vous êtes un bel homme. Vous الله يحفظك. êtes très franc, Merci. courageux. Et surtout, vous êtes. والله العظيم ما نتخلى عليك. كيفاش le courage ديالك من تجيبو، je ne sais pas. Franchement, vous êtes très très رانا très كاع courageux. ولاد الجزائر وبنات والله vous الجزائر. êtes très très courageux. Merci. Ma fille, elle est de Aïn Mren, elle m'a dit faut voter pour lui. J'ai dit, elle m'a dit, parce qu'elle a Ça fait confondu, elle m'a dit plaisir, faut pas ma voter pour Macron. J'ai dit c'est pas la même chose. هيا بسم الله. ربي يعاونك. Bien sûr, avec plaisir. Je suis en live, ça vous embête pas؟ Ça vous embête pas؟ Je suis en live, معليش؟ Eh ben allons-y. هيا d'abord، هيا madame d'abord، هيا بسم الله. ربي ان شاء الله، ايوه. عدنان، viens voir. هيا، ثلاثة، اثنين، واحد. كلي لا. صحيح، normalement c'est bon، الله يحفظك. ان شاء الله ربي يوفقك. آمين إن شاء الله، آمين إن شاء الله. توصل. امين ان شاء الله، نوصلوا كاع في رحبه ان شاء الله. Allez, on commence هنايا، هيا هيا، اروح اروح، ديروا كيما هاك، شوف، هيا نشوفوا، ها en famille، هاكم شوفوا شوفوا المستقبل كي راك داير، لاباس؟ هذوما المستقبل تاع بلاد ان شاء الله. راك à jour. Voilà, un petit message aux Algériens. Voilà, Algériens d'Algérie ou Algériens في الخارج. في الخارج. Voilà، الله يحفظكم ان شاء الله. Merci à vous. Bon courage. هيا نديرو، on fait ensemble، نديرو في رحبه. هيا راكم تشوفوا ولا لا؟ هادو كاع ولاد الجزائر. ديروا كيما هكا، ديروا كيما هكا. Alors tu as pleuré, hein, tout à l'heure. Qui ça؟ Ah, c'est bon toi. الله يحفظك. صحيتو. Ça va شويه؟ لاباس؟ الحمد لله. هاكم تشوفوا، هذو كاع بنات الجزائر ولاد الجزائر، الله يبارك. Allons-y، بسم الله، avec plaisir. Merci beaucoup. Merci à vous، يعطيك الصحة، bon voilà، الله يحفظك. Voilà، راكم تشوفوا رانا في مطار هو احمد بن بله في وهران et tout va bien. Donc داروا لنا l'escorte من الدوار حتى لوهران. قلت لهم فادي تحبسوني في l'autoroute كيما ديك خاطر، قالوا لي لا لا لا. Donc alors voilà، نفهمكم، راني رايح اوروبا باه نوجدوا plan C كما قلت لكم، plan C ان شاء الله. On peut prendre une photo. Bien sûr, avec plaisir. Je suis ton voisin en France. En plus. T'as choisi. Exactement. J'habite à Vitry. Eh ben الحمد لله. قلنا في مزونة، كنت عندنا. Ça fait plaisir. Voilà, راكم تشوفوا وليد الجزائر ولا لا؟ Avec plaisir. Je vais faire une dernière petite vidéo. Tu peux faire une dédicace à Jamel Benaribi. Oui, alors dédicace spéciale ولاد الجزائر. Oui. Jamel. C'est pour toi, Jamel. Voilà, monsieur Djabel, الله يبارك خويا. Merci, c'est gentil. Voilà, رانا نديرو دوكا دوكا. Oui. J'aimerais bien vous poser, moi je suis biologiste. الله يبارك. Je suis en live, معليش, ça vous dérange pas, ça vous embête pas. Non, allez-y. Très bien, je suis en live, تفضل. Donc, moi je suis docteur en biologie. Voilà, docteur en biologie, comme تشوفوا ما شاء الله. الله Je veux يبارك. savoir quelles sont les raisons qui vous ont amené à désister dans un sens. Alors, كي دخلت المجلس الدستوري, quand je suis rentré au Conseil constitutionnel, قالوا لي بلي ما يقبلوش الملف تاعي. جاوهم التعليمات, donc ils ont eu des instructions pour ne pas accepter mon dossier. Je leur ai dit et pour quelle raison? قال لي je ne peux pas vous donner d'autres explications. Ils m'ont dit c'est à cause du fait que j'avais la nationalité française قبل, avant 2013. والقانون تاع 2016 يقول باللي اي واحد اللي كان عنده جنسيه قبل ما يخلوش يترشح. وانا قلت لهم هذيك شحال اللي فات اتصلت بهم وقلت لهم est-ce que عندي مشكل ولا؟ قالوا لي ما كان حتى مشكل à condition تجيب لنا 60,000 استمارات. ومن بعد داروا عليا. Donc ils m'ont fait un coup d'état constitutionnel. Donc c'est eux qui ont ramené la personne qui s'appelle. Non, c'est Ah, moi. très bien. Moi, non, c'est moi. Je leur ai dit, donc c'est-à-dire que vous n'allez pas accepter mon dossier. Ils m'ont dit, non, nous n'allons pas accepter votre dossier. Je lui ai dit, dans ce cas-là, est-ce que je peux faire un appel, s'il vous plaît? J'ai appelé mon frère, قلت له, s'il te plaît, خويا, جيب لي plan B. D'accord, donc vous avez déjà préparé tout ça à l'avance. Mais moi, je ne fais pas confiance à l'État algérien. أنا ما نديرش كاع ثقة في النظام الجزائري، ما نتفاهموا مليح. من 2014 كي داروا لي ضربة تاع المجلس الدستوري ما نديرش فيهم حتى ثقة. Surveillé pendant 2 ans. من 2016 حتى 2018 قهوه ما كنتش نشربها في البلاد. Donc je ne peux pas faire confiance à un régime qui me prive de ma liberté depuis 2005. Donc voilà l'explication. Et aujourd'hui, avec ce dossier-là, ils ne peuvent pas refuser. Impossible. Donc là, vous êtes toujours dans le même mouvement. Sûr. Le même. Vous allez continuer dans le même. Bien sûr. Qu'il soit, lui, il va être un président. Dans le cas où il est. Alors, il va être président le jour même. Le lendemain, on va changer la constitution, نعدلوا الدستور à l'APN, في المجلس الشعبي الوطني، نديروا منصب تاع نائب الرئيس، donc on va créer le poste de vice-président, je serai vice-président et il démissionnera immédiatement. Très bien. Et je serai président, إن شاء الله. Pourquoi vous n'avez pas fait le sens de puisque votre frère va rester, il dit qu'il reste maximum un an. Pourquoi vous ne laissez pas à votre frère une année et après reporter les élections? Alors écoutez-moi bien. هذا سي بوتفليقه راه حاسب باللي راه يكري في الدار. هذيك الكريه تاع عام اللي بغى يزيدها انا نخلصو معليش، يعطولو 20,000 اورو في الشهر، نعطيلو 20,000 اورو على 12 شهر، نعطيلو 240,000 اورو، ما كاش ويخرج tout de suite. فهمتوني ولا لا؟ هذا بوتفليقه اللي بغى يزيد عام انا نخلصو الشهريه تاعو تاع عام، ما كان حتى مشكل يخرج tout de suite. Mais ce qu'il dit, ce n'est pas le souci d'argent, c'est le souci qu'il va terminer ce projet. هذا راه ميت، شوفوا هذا بوتفليقه مسكين راه في congélateur، راه ميت. لو كان ماهوش ميت علاه ما يهضرش مع الشعب الجزائري؟ Il est mort, le pauvre. هو الله غالب، on a aucun problème. انا شيباني الله يرحمه مات 2011، معليش الله يرحمه. هذا مسكين مات، الجماعه تاعو هي راهي خايفه لو كان ندوها نحاسبوه، ما نحاسبوهمش، on va pas les poursuivre en justice. Mais si c'est possible, est-ce que Oui. vous pensez vraiment زعما كاع هذاك le coup زعما vous avez le fait que d'avoir berné tout le monde? Berné, j'ai pas berné Non, tout. pas dans le sens. J'ai dit la vérité aux C'est gens. pas ça, c'est pas ça. تفضل. Est-ce que زعما vous pensez vraiment que هاد le coup ça va marcher? Et bien sûr, ça va Ah, mais marcher. après, je vous C'est suis, technique. hein, mais c'est شوف, regardez, pas une critique. c'est une technique Est-ce politique. que vous pensez que ça va vraiment marcher? Et pourquoi ça marcherait pas? Je sais pas. Je fais de la pédagogie. راني نفهم الشعب باللي الله غالب المجلس الدستوري دار لي انقلاب. وانا نقول لهم باللي الله D'accord غالب. معاك. انا pour la première fois de ma vie je vais Oui. voter. Mais est-ce que vous pensez que ça va vraiment marcher? Pourquoi voulez-vous que ça marche pas? قولي علاش؟ واش مستبع؟ انا ما عندي حتى سبه. لا لا أنا فاهمين personne- ترى كمواطن. أنا اللي الدستور يتغير في كل مكان في كل زمن. Je sais, أنا c'est seulement- Donc ce qu'ils vont faire déjà, à la rigueur, ils vont faire le président Bouteflika, puis ils vont changer le دستور. C'est ce qu'ils vont faire, Alors, ça, c'est Guise. sûr. Oui, il faut pas les laisser, لازم ما نخلوهمش. عندي une question. اتفضل. Est-ce que عندك un programme où on peut le voir? Bien sûr, il est en ligne، انا في la page. شوف كل يوم نديرو البرنامج، صافي عامين رانا نديرو في la page. تبع la page مكتوب le programme، برنامج بالفرنساويه بالعربيه. مثلا quand on veut autre chose, الله يحفظك. mais un Oui. peu plus de transparence هذا ما كان. امين ان شاء الله. ربي يجيب الخير للبلاد ان شاء امين الله. ان شاء الله، امين ان شاء الله. شكرا، بارك الله فيك. Merci beaucoup docteur، الله يحفظك ها. يعطيك الصحه، merci. عندي photo معاك؟ Bien sûr, avec grand plaisir, avec grand plaisir. تخلصي على بالك. لا لا باطل حنايا. باطل هنا. Normal عادي، كل شيء باطل عندنا. صحيت. هذيك اللي درتها علاش جبت هذاك ولد عمك خلعتنا. Ah oui. Alors دوك نفهمكم، je vous explique. Photo خليك. Alors bien sûr, alors نفهمكم، انا كي دخلت المجلس الدستوري قالوا لي سي رشيد اسمح لنا ما نقدروش نقبلوا الملف تاعك. قلت لهم علاش؟ قالوا لي بلي جاهم تعليمات بلي ما يقبلوش الملف تاعي على حساب الجنسيه الفرنسيه اللي كانت عندي قبل 2013. قلت قلت لهم بصح. Vous avez eu Avant. la nationalité. انا زدت فرنسي، انا زدت في فرنسا. بصح كنت في خاطري زدت في وجده. يعطيك Il est à l'étranger aussi. الصحة، بارك الله فيك. Comment ça se fait؟ Oui, mais comment ça se fait؟ La بس- c'est un citoyen algérien. تعرفي علاه؟ حلال عليهم حرام علينا. Ah, c'est injuste. يعطيك الصحة. وانايا حسيت باللي داروا لي هذه العفسة، واش درت؟ وجدت روحي مع le plan B مع ولد عمي، استمارات مكتوبين على نكاز رشيد، هو فاني يسموه نكاز رشيد. قلت لهم ما بغيتوش الملف تاعي، ها هو الملف تاع ولد عمي ما عنده لا جنسيه. Vous vous représentez comme le secrétaire général. Voilà, le مدير الحملة, le directeur de campagne. Voilà. Et si on gagne, il va démissionner, je serai vice-président et après je deviens vice-président. ما يديرش عليه parce que درنا كتبنا مع ال notaire، كتبنا حاجة رسميه، عندنا برية رسميه، ما كان حتى مشكل. يا ودي هو مسكين راه يضحي في حياته على جال الجزائر، هو على يدور هو خطير. هذاك اما انا ثاني قد نقدم الرئاسيات. Bien sûr، اي واحد يقدر. ميكانيكي، درت ميكانيكي، ما عنده ni Nom et prénom. Nom et prénom. خليني نفهمك. Je vais vous expliquer. لو كان عندي الاستمارات بعض كي سماك الله؟ انا جميله. جميله. لو كان بعضهم عندي استمارات 60,000 استمارات على الاسم تاعك جميله، نديرك انتيا. بصح كي داروا لي انقلاب في الدستور، مجلس دستوري، لازم يعني يكون عندي جواب tout de suite في هذاك الساعة هذيك. Donc heureusement وجدت هذوك الاستمارات على الاسم تاعي ولا الاسم تاعو كيف كيف، parce que اسم واحد. على بالك بلي لا لازم 45 يوم باه واحد يقدر يجمع 60,000 استمارات، ماشي حاجة سهله، ماشي في ساعه، c'est pas en une heure. Donc لا غالب هما عدلوا الدستور باه يمنعوني باه نترشح، لازم انا فاني ندير حيله تاعي فاني. تعلمت بزاف من 2014 مع الحيلة تاع هذا النظام، هذا النظام فاسد. Non، فاسد. الحمد لله. يعطيك الصحه، والله بارك الله فيك. C'est gentil, merci beaucoup. Oui, on est avec. Merci beaucoup. لا لا، كمال لله، كمال لله. بارك الله فيك. Non, il représente le peuple algérien. C'est ça. شوفوا هذا الشاب جزائري، مانيش باغي ندير ضربه تاع 91. ابي ان شاء الله، الله يحفظك، كيما داروا كيما حبسوا الانتخابات، je ne veux pas. Ah oui. Voilà. وعلى بالكم باللي داروا ضربه مع الشيخ نحنح ربي يرحمه في 99، ما خلاوهش يترشح. على بالكم علاش؟ Parce que داروا له واحد المادة spéciale ليه باللي اي واحد يبغي يترشح اللي ما كاش مجاهد ما يقدرش يترشح. هذه في 99 والدستور. Voilà. وانا درست et moi j'ai étudié l'histoire algérienne. قلت لهم ما يديروش ضربه تاع الشيخ نحنح ربي يرحمه. Et c'est pourquoi, vous savez que Ouyahia, c'est lui qui avait changé la constitution en 96، وهو فاني اللي بدل عدلها في 2016. يعطيك الصحة. C'est l'intérêt de la mafia en Algérie. C'est ça, oui. Et c'est pour ça que je me suis préparé au cas où يديروا لي هذه الضربة هذه. ربي يعطيك. علاش مع جزائريه؟ شوفي، انا على مسلمة ما عنديش قانون نتزوج مع مسلمة ولا كيفاه؟ Non، علاش ماشي متزوج؟ علاش ماشي؟ انا عازب، بالنسبة للقانون عازب، انا مزوج بالفاتحة برك. وعلاش تزوج بالفاتحة وما تزوجش بال ربي خير ولا دولة جزائريه؟ اسمحي لي، ها انا نتزوج بالفاتحه. معليش نكمل، معليش غير. علاش ما يتزوجش مع جزائرية المكتوب كيديروا، المكتوب تاع سيدي ربي كيديروا. هي مسلمة ووليدنا. وعلاش ما تجيبهاش وتعيشوا في الجزائر؟ قعدنا عامين هنايا تحت اقامه جبرية غير قانونيه. على بالكم من 2016 و 2018، على بالك بلي قهوة كانت ممنوع عليا باش نشربها في البلاد، على بالك ولا لا؟ عامين، عامين، دوار مطار مطار دوار. وعلاش حنا هذه اللي c'est pas علاش تتزوج بالفاتحة وما تزوجش ب les papiers نيشان؟ سمحي لي يا بنت البلاد، انا عندي livret de famille، عندي livret de famille، مزوج بالفاتحه، وليدي يسموه النكاز اسكندر، مسلم. انا le jour اللي بوسيتو كي شفتو دار مليون اورو. اجا خليه يكمل، خليه يكمل، معليش. انا وين بوسيته كي شفتها دار مليون اورو في فرنسا. للمتحجبات يخلص عليهم les procès, tu vois. donc انا هنايا بوسيتو داك مادام يعاون الاسلام. واحد الامام سمعته يهدر من الشرق، قال له انا بالنسبة لي لازم دولة لاخاطش فرنسا بدلت قانون على جاله، c'est ça. انا عندي سؤال. donc حنا رانا على نيتنا، donc خير من بوتفليقه قاعد في الكرسي، واحد واقف يتمشى خير من بوتفليقه قاعد في الكرسي. donc حنا اللي رانا فيها تهضري على بوتفليقه يهودوك، تهضري على avocat يهودوك، بصح هو كاين شي ناس يهضروا معاه يعايروا. راك تشوف تهضري معاه راه متقبل، كيما ماكرون يهضروا معاه يتقبل. Qu'est-ce que c'est؟ تهضر على بوتفليقه يهودوك، تهضر على وزير يهودوك، c'est quoi ça؟ انا هذه غاضتني كاع من هذا الشيء.